بقلبي على قبل راسي كما كنبغي ديك حدا قلب راسي، وانتيا كتمشي ليا كما درتي البورطاجات ودرتي داكشي الاولين، انت ما دارتي ولو انت مزوجه ولا لا انت فلوس. مزوجة. يا الكلبة يا الحماره، الشومه عليك، الشومه عليك وعلى والديك وما درتي فيهم. واش سايقه الخبار؟ قلتي رشيد هادشي ولا باقي؟ نقول ما تقوليش لي اختي راه غادي الدري مريض. راسي ما كتسمع عليه ما والو. كل مرة قلت لها علاش ما كتسوليش على راسي؟ باقا على خالتي ما عنديش الويفي، عندك ويفي عند اخرين، راشد ما عنده لا ويفي لا والو. حشومه فاطمة الزهراء، رشيد ما كيستاهلش هادشي يا فاطمة الزهراء. ما بغيتيش نوصل. ما كيستاهلش رشيد هادشي يا فاطمة الزهراء، حشومه عليك. انا كنتقابح مع مالك، قلت له واش متيقنه؟ كتقول لي هادشي راه كاين، زيدي عطيني الطوموبيل، رانا ما جايباش ال permis وما عنديش اللي يدير لي غادي لي سوقو. mais رشيد ما كيستاهلش هادشي يا فاطمة الزهراء. ويلي، ولكن الا كان الحمل راه مشكلة. خايب خانز قبل عليك، قلنا لها ودي، قلنا لها ودي، انت اللي تعرف وانت اللي تجي، قلت لها هكا الله يعاونك، حنا تسمى كيما برت ولدنا، وقال واخا ونسى كلشي ومحى كلشي. ها وتزيدي باقي شوية مريض مسكين، ديري لها هاد الحالة هادي. لا لا لا. ما يستاهلش. متيقنه فاطمة الزهراء، وا فاطمة الزهراء، كنعاود نقول لك واش متيقنه ما كاين لا حمل لا والو. باغي يعيشك في النار. قلت لي حامله، ما كاين حتى حالي. ويلي. ما كتحمدش الله. قالت لك بغات على الفلوس، قالت لك ما حامله ما والو، بغات الفلوس. يا دا دوات مع الدري قدامي، قالت لي انا شي عندك. قالت لك بغات على الفلوس، هي ما حاملاش. بغيتي الفلوس واش وصافي رشيد يعطيك عنده مسكين واحد. هانتي هانتي، غنقلبها على البنك، غنحطها ونمشي نكمل لها الفلوس. ها خاصني نجيبهم معايا واجد. عطيهم لها دابا، عطيهم لها باش تمشي تعوم، باش تمشي للحمام. خاص المراة مقدوره، هذه المراة مقدوره دخل الحبس. دابا مليكة من الاخر شنو باغا ديري؟ شنو ما فهمتش انايا. غتمشي معايا عند والديها وانت غتعطيني النمرة ديالك، لان خصك تشهد عليها. لا شختي. أنا ماشي. لا غتجبدي لنا الصداع. قالت لك مطلقه، قلت لك مطلقه، غنقيدو راه مطلقه، قلت لك عطاك. قلت لها غتجبدي لنا الصداع وانا عندي وليدات، الله يرحم لك الوالدين. ولكن خصك انت تعترف. لا ولكن مليكة خاصك تعذري السيد، قالت لي انا مطلقه عادي، راكم قالت لي مرات الراجل. قدامها والله العظيم ما قالت لي مطلقه، قدامها نقولها لك، ها هي حيت كلبه. كتقول.